اهلا حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. راني رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم وتدعموني وتكبر القناه. اليوم بديت الفيديو بالقهوة الجزائريه، تشهيتها هكذا. كنت نشرب حليب مع chocolat poudre ولا مع كاكاو ونزيد لها السكر، بصح اليوم تشهيت قهوة جزائرية على اصولها. الحمد لله جت يمات صاحبتي وجابت لي قهوة وجبت لي بزاف حوايج، ربي يحفظها. نقولها من هذا المنبر، ربي يحفظك ان شاء الله و merci beaucoup. ان شاء الله نرجع لك الخير يا ربي. فتشهيتها والله. قلت نشرب اليوم حليب بالقهوة تاعنا. شوف درك نزيد نغلي الحليب، نغلي الحليب ونشرب ثاني. شوفوا البنات، خلاص هنا راني حضرت قهوة تاعي وحليب. انا ما نكثرش القهوة. هذا كرواسون محشي بالفراولة، وهذا حبيبة شوكولا بالكاوكاو، وهنا لي فرو. وهنا حبيباتي كما راكم تشوفوا ديت قهوتي ورحت للصالون. شعلت التلفزيون، لقيتها في TV 4 ولقيت مسلسل تاع زينب. يا حسرة على ايام الزمن الجميل، رجعني ايامات الصغر. تفكرت والله غير نتفرج ونتفكر كي كنت نتفرج عليه في دارنا وانا كنت صغيرة. ياه تفكرت الايامات. معليش، هنا كملت القهوة تاعي، ندخل الكوزينة ان شاء الله، وعندي ال programme chargé، وكي نكمل درك نروح الكوزينة تشوفوا واش ندير. البنات هنا جيت ندير ال yaourt naturel، الزبادي كما يقول المصريين. هنا عندي حليب دافي برك، نزيد له باطا ياغورت، هذه yaourt naturel. نحركهم مليح مع بعض. حركهم مليح حتى الياغورت هذاك كامل والحليب يدخلوا مع بعض. هنا كي كملت حركتهم مليح، نرفد هذه البلارات ونعمرهم. كما راكم تشوفوا هنا حبيباتي، ها خلاص عمرتهم كامل. درك نديرهم في l'appareil، خطي هادو البلارات عندهم l'appareil spécial، نديرهم في l'appareil، نديرهم ونوري لكم ان شاء الله، نولي لكم. شوفوا حبيباتي، هنا درتهم داخل هذه l'appareil. وشعلت عليها la prise. شوف كيفاش شعلت. درك نخليها 2 سوايع ومن بعد ندخلهم الفريجيدير ان شاء الله. كي يوجدوا ان شاء الله في الاخر نوري لكم. البنات، شوفوا هنا الياورت كيفاش خرج، وحطيته في الفريجيدير. قلت لكم 2 سوايع وطفيت هذيك l'appareil، خليته برد شوية ودرته في الفريجيدير. شوفوا حبيباتي، هنا كملت، شوفوا سيقت كامل، كملت ménage. كان درت ménage كبير، بصح dommage ما شاركتش معكم. على بالي كون نرفد ال portable ما نكملش كامل. مرة اخرى ان شاء الله. مسحت الغبرة، درت ménage كبير، ماشي زعما مسحه هذيك خفيفه. مسحت تحت السراير، تحت ال table de nuit، غسلت الطواقي، غسلتها غسله مليحه، ماشي مسحه برك، وسيقت ثاني بالماء وحكيته كامل. ودرك جيت باش نفرش les tapis. كي نفرش ان شاء الله نولي لكم حبيباتي. يا البنات، راني فرشت هذه ال chambre ثاني، مسحتها كامل وسيقت كما قلت لكم تحت السراير. هذا ال coffee corner تاع راجلي، يدير فيه الشاي. شوف، يحب يشرب في القلة، اذا حب يدير لاتاي يدير برك في هذاك يغلي الماء. و كما تشوفوا هذا لاتاي تاعو، يرفد برك هذه يديرها في الماء مغلي وخلاص. وهذا ينسون هذه. شوف راني فرشتها كامل. La première fois نوري لكم هذه ال chambre. هذه ثاني الحوايج تاعو، الميكرو تاعو، l'imprimante وال papier، الحوايج اللي يخدم بهم. وهذه les livres تاعو كامل، هو يحب يقرا les livres. هذه ما كان، هذه ال chambre الاولى. وهنا راني فرشت ثاني ال hall هذا. Enfin يعني حتى درت واسمو ménage ثقيل. مازال لي هذه ال chambre، مازال درت لها ال ménage كامل، بصح لازم يعاونني حسين باش نفرشها. وهذا الصالون تعرفوه. هذه هي حبيبتي. وهنا حبيبتي طلبنا الماكلة من برا، طلبنا ال order وصلنا للدار، على خاطر كنت تعبانة ما قدرتش نطيب خلاص، قلنا نجيبو برك من برا وخلاص. الحمد لله وصلنا كما طلبناه كما حبينا وكلينا، والحمد لله على النعمة. شوف حبيبتي، راني نشوف باللي كاين البنات اللي يشوفوا في les vidéos بصح ما يديروليش abonner ولا j'aime. نقول لكم حبيبتي فضلا وليس امرا، اللي وصل لها هذا الفيديو تدخل دير لي abonner و j'aime وتخليني ال commentaire من وين راهي تتابعني. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.